مرحبا. جاسترو دبلوماسي. حنا بعل ما قدر يحتل روما، لكن التوانسة بعد مئات السنين احتلوا إيطاليا. خليني أخبركم كيف. بس قبل خليني أخبركم عن الجاسترو دبلوماسي اللي هي دبلوماسية الطعام أو دبلوماسية الناعمة. إذا بقلكم شاورما، سيفيتشي، سوشي، باجيت، كرواسون، أول شيء بيجي على راسكم وعلى بالكم اليابان. قلت ما قلت تاكوس بيجي على راسكم اليابان، فرنسا، الولايات المتحدة، المكسيك، and you name it and so on. اليوم أنا وصغير سمعت بشيء اسمه طريق الحرير من الصين، أو طريق الكوافل تبع البهارات اللي كانت تجي من الهند وتوزع البهارات على العالم كلياته. كنت أحلم أنا وصغير إنه كيف اليوم في عندكم عالم طالعين على جمال عم بيوصلوا على الصين وعم بيوصلوا على الهند وعم بيسافروا وعم بيحملوا معهم بهارات، وعم بيحملوا معهم أكل، وعم بيحملوا معهم مكسرات، وعم بيحملوا معهم فواكه، وعم بيمرقوا بكل هالطرقات تيوصلوا للقسطنطينية، لدمشق، لبيروت، وتطلع من القوافل تبعولتهم من البحر وتوصل على يوروب وعلى العالم. هيدا بالنسبة لي كان أول فورم أوف جاسترو دبلوماسي بالتاريخ. أنتوا عندكم شعوب عم تمرق بكل هيدا النيشنز، عم بتاخد هالأكلات، عم بتوديهم على الطريق تعولها، وعم بتوصلهم على محلات تانية بشان العالم تستمتع فيها. بهيدا الوقت عم بيكونوا عم بيتعلموا لغتهم، عم بيتعلموا الميوزك تبعولهم، عم بيتعلموا ثقافتهم، عم بيتعلموا الدين تبعولهم، وعم تختلط الأمور ببعضها. اليوم شو بتعملوا او شو بتقولوا اذا بخبركم انه الشاورما اللبنانيه سافرت مع المهاجرين اللبنانيين اللي هو الطبق الناشونال اللبناني وتحول لتاكوس الباستور وتاكوس ارابيس اللي هو الستيبل تبع ستريت فود المكسيكي. او اذا بقول لكم انه الكرواسون تم اختراعه للاحتفال بعدم نجاح حصار فيينا عندنا مسويين من قبل العثمانيين. او اذا بقول لكم انه التمبورا اليوم بالمطبخ الياباني هو اصله برتغالي، او انه السوشي مثل ما بنعرفه اليوم هو جهد رسمي من الدوله اليابانيه، الى اخره من هالامور. وشو بتقولوا اذا بخبركم انه الباستا هي فاتت على إيطاليا من تونس، مش فاتت من تونس على إيطاليا؟ وهون أنا كنت محضر سبيتش طويل بدي شوي غير، لأنه سمعت الصبايا اللي كانوا هون تبع فيلم سيدز. اليوم واحد من الإثباتات اللي نحن ككونتنت كرييترز أو أنا ككونتنت كرييتر قدرت شوفها لإثبات نظرية أنه الباستا فاتت من تونس على صقلية ومن صقلية على إيطاليا مش العكس، هو القمح الصلب اللي كنتوا عم تحكوا عنه. أنه اليوم الدرم ويت القمح الصلب ما كان موجود بأوروبا قبل ما الأغالبة يفوتوا على صقلية، وهو القمح الصلب اللي كان أساس بأنه اليوم نشوف الفورم تبع الباستا اللي هو هاي بالجلوتين وبيحمل الشيب تبعوله مثل ما أنتم شايفينه. اليوم في عندكم نيشنز الحكومات تبعولتها بتشتغل بالجاسترو دبلوماسي، مثل اليابانيين، التايلانديين، الفرنسيين، الإيطاليين، اللبنانيين. حاحكي عن حالنا لأنه اوكي. وانا ككونتنت كرييتر جاي كنت خبركم عن الاكسبيرينس تبعولتي، كيف ككونتنت كرييتر عم بشتغل بالجاسترو دبلوماسي، وكيف عم بحاول خلي المحلات اللي انا بسافر عليها او البلاد اللي بعيش فيها تكون عم بتركز على الجاسترو دبلوماسي. اول شيء انتم بتقدروا تعرفوا فيه العالم عن ثقافتكم هو الطبق الشعبي تبعولكم. يعني انا اليوم بسافر على ما بعرف على ايطاليا تاكل باستا وبيتزا، صراحه بروح بشوف المونيمون بحبه، بس كمان قبل ما اسافر شفت على الانستغرام وشفت على الفيسبوك، شفت على السوشيال ميديا وعلى تيك توك صورة أكلة، وهيدي الأكلة خلتني أسمع الميوزك تاعولها، وهالميوزك تبعولها خلتني أشوف شو هي الأكلة، تاريخها، وكيف وصلت على هيدا البلد. عندكم مثلا
بتعرفوا السمك الني السيفيتشي بالبيرو، هيدا من اكثر القصص المايند بلوينج بتاريخ الاكل. اليوم السيفيتشي اصله and believe it or not، ما بعرف اذا فيك توانسه اكثر شيء هون، طبق اسمه لحم بالبركوك بالمغرب او الماركه الحلوه التونسي. يعني حتقولوا لي كيف اليوم لحمه صارت سمك ني بالبيرو؟ بقول لكم انه العباسيين زعبوا الامويين طلعوا على الاندلس، اخذوا معهم اكلاتهم من المطبخ العباسي، عندهم اكله اسمها اسكباش، بس فلوا العرب من الاندلس خلوا على اكله الاسكباش عندهم، اخذوها مع صارت بالثقافه الاسبانيه اخذوها معهم على البيرو. بالبيرو لانه ما بياكلوا لحمه بياكلوا سمك اكثر، حولوا الاسكباشه لسيفيتشي. يعني هاي السفره كلياتها راحت، واليوم البيروفيين بيسوقوا لحالهم عبر طبق سيفيتشي. أنا علي بطة، بدي أختصر كتير، كونتنت كرييتر. قبل ما آكل أو قبل ما أشوف كل صحن قدامي بيكون قدامي بسأل عن تاريخه، بشوفه وبصوره، وكمواطن من لبنان أو كقاطن بتونس وبقلبي تونسي بحاول خبر العالم عنه، والعالم تشوفه وتجي لعندي مشان تاكله. ميرسي. Ali Bata, merci beaucoup.